مرحبا بكم في قناة تعليم اللهجة المغربية. Welcome. درس اليوم عبارات بالدارجة المغربية، هو درس حوار بين طالبتين. على بركة الله. سلام، واش سارة كاينة هنا؟ إياه سارة كاينة هنا. سلام، واش سارة كاينة هنا؟ إياه سارة كاينة هنا. شحال غادي تبقى هنا؟ غادي تبقى أسبوعين. شحال غادي تبقى هنا؟ غادي تبقى أسبوعين. فوقاش غادي تمشي؟ غادي تمشي بعد امتحان. فوقاش غادي تمشي؟ غادي تمشي بعد امتحان. شفتك البارح في المكتبة. اسمح لي أنا ما شفتكشي. اسمح لي أنا ما شفتكشي. جبتي الخبر اليوم؟ نهار الخميس امتحان. جبتي الخبر اليوم؟ نهار الخميس امتحان. إياه الأساتذة زربوا علينا، نرجعوا غدا في المكتبة. إياه الأساتذة زربوا علينا، نرجعوا غدا في المكتبة. غادي تكون تماك ليلى؟ ما عرفاشي، يمكن تعيط لها في ال portable. غادي تكون تماك ليلى؟ ما عرفاشي، يمكن تعيط لها في ال portable. إياه بصح غادي نعيط لها دابا. بغيتها تراجع معانا الدروس مزيان. شكرا بزاف. إياه بصح غادي نعيط لها دابا. بغيتها تراجع معانا الدروس مزيان. شكرا بزاف. حتى انتي شكرا. نتلاقاو غدا، الله يوفقنا نهار الامتحان ان شاء الله. نتلاقاو غدا، الله يوفقنا نهار الامتحان ان شاء الله. شارك في القناة وفعل الجرس باش يوصلك الجديد. شكرا، بسلامة. بسلامة.